اناني وما بتفكرش غير في نفسك وبس. انا دايما بحاول احافظ على اللي بينا وانت بتحاولي تدي كل ده وفي الاخر انا الاناني. كفايه بقى دور الضحيه اللي انت بقيت عايش فيه ده، ما بقاش لايق عليك. وانت شايفه ان انا لما احافظ على اللي بينا يبقى انا كده بعيش دور الضحيه؟ اللي بينا ده انت حتى ما سمعتش مني ايه اللي حصل. انا مش عايز اسمع حاجه. هو انت فاكرك ان انا مش عارفك؟ يا خساره، انت طلعت فعلا ما تعرفنيش. انت ما فكرتيش فيا لحظه ودايما بتاذيني كأني ولا على بالك. بعد كل اللي عملته عشانك ده شايفني مؤذيه؟ خلاص يا عم ماشي، انا مؤذيه، خليك مع الناس التانية. لما تعاشر يا صاحبي هتعرف ان انا ما كنتش مؤذيه. يعني ايه؟ يعني مش هتبقى صاحبي تاني خلاص. ياه عالدنيا لما تفكر تعاندنا ليه. اوعي كده، اوعي دي ايه؟ النضاره بتاعتي؟ لا تلاقيها بقالي ساعه بدور على النضاره بتاعتي. فين هي؟ ده انت نظرك مش اتنين، ده انت نظرك